السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حاليا احنا بحي الرفاعي، اثناء اقتحامنا لاحد بيوت داعش لقينا هذا المتجر مالتهم، زائدا ذلك هناك هم متجر لقينا، وظلينا ندور وطلع كله سعودي اول باول، تمويلهم سعودي اول باول. وهاي سيدي والعتاد ملازم محمد، هذا العتاد سعودي. كله سعودي؟ كله سعودي. نقرأ العالم يشوف. صحيح. السعودية. سعودية عرب. صحيح. هاي جعبهم وقوتهم كلها هنا سيدي. صحيح. حتى بازوكات عندهم. زين هاي جوا شنو هاي سيدي هنا؟ هذا المصنع مال التركيب. يعني سرداب؟ والله عاش ايديكم سيدي. فوج الاول ابطال. طبعا ابطال ان شاء الله فوج الاول. حتى الرقم سعودي. ايش جابه هنا سعودي؟ حاليا بالموصل ان شاء الله رمضان.